سلام الفحلات، سلام، j'espère تكونوا bien، j'espère تكونوا بخير. فيديو جديدة في القناة تاعي بعد غياب دام بزاف. المهم البنات، جيتكم وجيت يديا ما مش فارغين. المهم جيتكم بهذه الجبة اللي دايرة حاله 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 في مواقع التواصل الاجتماعي. الا راكم حابين تعرفوا واش جبت لكم واحد الخياطة، الله الله، في بجايه. ركزوا لي على هادشي، في بجاية تخيط هاد الجبة بالسومه هبال. imaginez البنات، 280 الف و 260 الف، هذا مكان. يعني في الحوانت رانا نشوفوها ب 200، عفوا، ب 300 و 400 وطلع. يعني راهي دايرة يعني promotion عليها، يعني تخيط ما شاء الله. اللي يحب نخلي له الرقم الخياطة، واللي يحب نخلي له يعني وين exactement جاية هذه الخياطة يقول لي في les commentaires ويروح directement ليها وراح تتهلا فيه اكيد. شوفوا هاد الجبة، الله الله، تبارك الله ما شاء الله. البنات الصح يعني عندهم الحق اللي دايرين ضجة عليها، parce que تستاهل وتستاهل وتستاهل وتستاهل. يعني malgré ما راحش تلبسوها غير للعيد، يعني مور العيد كاين بزاف des fêtes، على بالكم بلي كاين des fêtes، كاين حفلات، كاين عراس، كاين ختانه، surtout الا كاين ختانه راح تلبسي لهم هاد الجبة التونسيه، الله الله، تبارك الله تبارك الله تبارك الرحمن. المهم البنات، نخلي لكم تشوفوا les modèles اللي راهم و les couleurs اللي راهم فيها، وجبت لكم les couleurs بزاف شابين البنات. وما تنسوش تهلاو فيا غير ب j'aime و abonner، هذا اللي راني محتاجاته دوكا، هذا ما كان، parce que غبت عليكم بزاف ونحتاج ال j'aime ونحتاج ال abonner، هذا ما كان. وإلا راكي حابة تبارطاجي هاد la vidéo ديري لي مزية وبارطاجيها مع ناسكم وحبابكم. نخليكم برعاية الله وحفظه ونخليكم مشاهده ممتعه. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير برا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا.